والله البارح صار في قصف كتيف وضرب صواريخ، ما نعرف، جانا اطلاق نار كثير، استعبنا وهجينا كنا من هنا ورجعنا. هربنا من صار اطلاق النار ورجعنا على القرية، بس خايفين يعني، خوف فيه، ما نعرف اطلاق النار منين اجانا، ما نعرف. ولا خايفين من الجيش الحر، مش شنو خايفين، اذا اجى بده ما يخلي شيء عندنا، ما ياخذ شيء اللي احنا ينهبون يقتلون مجرمين. يعني يعرفون الناس عندنا مواشي حلال، جاي نصرح يشوفون كل شيء. القرية فيها سكان مدنيين يضربوا، خطر كثير، شو خطر، اطفال ارتعبوا، حياتنا بخطر كثير، ما احنا مرتاحين. هون وين تقريبا من ال69 يعني خلقنا هنا، انا صرت هنا بهالقرية هي اول ما تعمرت، انا عمري صار شي 50 سنة. منطقة يدوروا احتلال، بدهم ياخذون ثروتنا منا، يدورون هذه مشان شنو يعني جاي غزاة، يعني هذا المنطقة اللي خذوا استحلوها ما خلوا شيء، ما نهبوه كله خذوا حلال العالم، خذوا شو ما خلوش. العالم تحتفل انه السنة ميلادية، واحد فرحان، يعني ما نقدر ننام، الواحد بيته ما يقدر ينام. يعني احتفلوا بالعاب نارية وفتيش، واحنا استقبلناها بالسلاح الثقيل والقذائف والمنظمات الكبرى، الدول الكبرى تشوفنا ان شنو قاعد نصير. القذاة جتنا هذه هجرونا من بيوتنا، ورحنا احنا واطفالنا ونسواننا، وراحت قتلاء منا، كله بسبب غزو تركيا. اي ما نترك، بدنا نموت بارضنا، ما راح نتركه، نعطيه للجاي محتلنا، نعطيه ما نعطيه. يتعرض لغصب، والله خفنا، وعندنا اطفال وعندنا خفنا، والله احنا على اطفالنا خفنا، على ولادنا خفنا، بس ايش نسوي، اجباري. رحنا هجينا واخرى النوب رجعنا، عندنا حلال وعندنا بيوتنا وشي ورجعنا. عندنا راضي كذور استراد لي غادي، ما زرعنا بالحوش هنا خضره شتويه نقلناها لي جاي، ما نقدر نروح لي غادي، ما نقدر نروح، يضربونا يقصفونا، ما نقدر نروح لي غادي. نروح ليش الحر ما نقدر نروح، والتركتور ما يروح، ما حد يقدر يروح لي غادي، نغنى لي جاي، ما نقدر نروح لي غادي، نغنى هنا. زرعنا خضرة شتوية، ايش نسوي، ما نقدر نروح لي غادي يشد على قواعينا يشد هنا بالبيت. الله لا يوفقهم ان شاء الله. هجرونا من بيوتنا، كنا مستورين وقاعدين ببيوتنا ومرتاحين، ما زوتنا يجي، خبزنا يجي، ميتنا للبيت. الله لا يوفقهم، هم هجرونا وضيعونا، الله لا يوفقهم. طلب نقول يا ربي بس المنظمات الامم المتحده بس تدخل يقلعونهم عنا من هنا ان شاء الله يا رب. والله عندنا شيء 70 دونم 80 دونم ما زرعنا، ما حد يقدر يروح يزرعها يطشها، يقدرون. بدنا الدولة التركية تطلع من هون ونزرع أراضينا. بدنا الدولة التركية تطلع من هنا، أولادنا انحرموا المدرسة، انحرموا التعليم، هاي كلها انحرمت من المدرسة، انحرموا التعليم، انحرموا المدرسة. بدنا الدولة التركية تطلع، نرجع على بيوتنا، تهجرنا، أطفالنا تبهدلات.